لاكسيليراسيون ولكن غادي نتابعوها وغادي نزرب عليكم شويه. المهم لاكسيليراسيون هي قلنا دي في دي ديال في ديال لا فيتاس مشتقه ديال لا فيتاس بارابور الطون. دونك هي مشتقه ديال هادي، حنا غادي نعوضوها. مشتقه ديال هادي هي غو دو بوين، حنا غنكتبها لكم كامله هنا، ايكال غو دو بوين اورو بلس غو بوين في الدي ديال اورو سور دي تي اللي هي هادي، كتبوها ديريكت غو بوين في بوين او في. فوالا سالينا مع هادي غادي ندوزو لهادي اللي هي بلس غو بوين في بوين او في غو بوين في بوين او في. هنا خصنا التركيز كتر باش ما نغلطوش. الثانيه بلس غو في دو بوين او في، خصناش نغلطو، بلس غو في بوين او في دي او في سور دي تي. قلنا او في تي ديبون في، هي دي ديال او في سور دي في دي في سور دي تي اللي هي بوين، يعني هنا تكون او كاري. هادي غادي نمشيو اللي عندنا فيكتور سالب هذا في والاتجاه اللي هو بلس هكا. غنشوف اللي ديريكتومون بيربونديكولار كيلوي ديريكتومون بيربونديكولار. الملاحظه اللي قلنا اللي هي هادي، حيت هادي بيربونديكولار هادي متعامده مع هادي، دونك في هذا الاتجاه غادا لهذا الاتجاه. دونك حنا غادي هي هنا لو موان، فوالا موان او في. نتمنى نكون ما زربتش عليكم. هنا غادي تكون موان او في. ان ديك الملاحظات تحل لينا بزاف ديال الحوايج، يمكن لينا نديرو بطريقه اخرى، انما انا تنقول لكم تحفظوا هذا لو بلون بروميير بلون. ليكزام ما تحتاجش تبقى دير ليها مبرهنه، يمكن لك كاع تحفظهم. دابا فين سالينا مع هادي جو بونس قال لينا هادي بلس زد دو بوين او زد، جو بونس او زد. دونك سي سا يمكن انتهينا منها. غادي نجمعو اللي فيهم اورو. عندنا هادي هي دو بوين مورو بوين كاري اورو بلس اللي فيهم في عندك هادي جوج رو بوين في. انا نتحقق من النتيجه بلس رو في دو بوين او في بلس زد دو بوين او زد. نتحقق من النتيجه عندنا لو موان كاري دو في بلس رو في سي صا. فوالا هي هذيك عندنا. دونك لقينا هذه كتسمى كومبوزونط غاديال. فوالا عقلوا عليها مزيان، غاديال ديبون دو غايون، جايه من لو غايون. فوالا دابا نشرحوا الغاديال شنو كتعني اكثر. هذه سي اورتو غاديال، حتى هي دابا نشرحوها اكثر. عندنا هادو دابا بجوج. عندنا اللي غادي نسميوهم لي كومبوزون. شي مرات يقول لك تستخرج لي كومبوزون، يمكن تستخرجهم بهذه الطريقه هكا، تقول لي كومبوزون سون لي كومبوزون لي ما درناهاش في الاولى ولكن دابا نديروها. لي كومبوزون sont des féminins cylindriques de l'accélération. La question de l'examen, accélération et sont, les composants sont تحت ليه رو في
mon carré عندنا دو في رو في دو بوان عندنا زد دو بوان يمكن لك تسميها دي اكس مثلا هادي اكغيك هادي نو هادي زد المهم تسميهم شي تسميات من عندك لا تخليهم كلي كومبوزونط هادي بحال هكا الا كانت تشبيه الاجابه في الاخر اي لي فيكتور يونيتير لي ملاحظه لي غومارك مهمه جدا لي فيكتور يونيتير حنا علاش كنديروا ليهم هاد المشتقه هاد دي اورو سور دي تي علاش كنخدموها علاش ما نردوها الصفر لانها ماشي فيكس ماشي اون باز فيكس يعني تنقل لا باز فيكس اللي قلنا هي لا باز فيكس في الريفيرونسيال عنده لو سونتر او اي جي كا شي مهم هاد لا باز هي اللي فيكس دونك هاد لو ريفيرونسيال اما اورو او في حيت عندنا لا باز ديال لو سيستيم سيلندريك هي اورو او في او زد هادي لا باز اللي شفنا مما سبق في الدرس لا باز سي با fixe. Ce n'est pas fixe. Ce n'est pas fixe dans le référentiel R. Ce n'est pas fixe dans le référentiel R. Et le référentiel R, on a معرف بواحد un centre O et la base ديالو IGK. Donc هنا غادي نسالي مع سيلندريك. غادي نشوفوا سفيريك فيه بزاف ديال الكالكول، غادي نشوفوا المهم وغادي نحبسوا. لا باز سفيريك قلنا VM ولا référentiel R ولا O et gamma M. Du point M. On a déjà le deuxième plan important. Car on a OM égal à R. EM, à la base sphérique, le vecteur position OM égal à R, ER, la base sphérique, avec ER dépend de θ et phi. Et nous avons le vecteur ER est تغير الزاوية θ والزاوية phi. Deux angles. يعني جوج متغيرات هنايا عنده يعني فاش غادي نديرو الاشتقاق ديالو ديال لونغل او ار على بدلاله الزمن فين يكون عندنا المشكل اننا عندنا جوج ديال لي زونغل دونك شنو عندنا بار ديفينيسيون ديال لا ديريف بارسيال عندنا دي او ار تيغال ديرون او ار سور ديرون تيتا θ plus ديرون ار سور ديرون في دي في هذا كتعريف سبق لينا شفناه غتشوفوه في الثيرموديناميك كتشوفوه بزاف ديال الحوايج دي لو ديبلاسمون مونونتير كوا غتشوفوه بزاف د الحوايج المهم عندنا فاش نديرو ديت او ار سور دي تي يعني شقينا او ار الفيكتور او ار دلاله الزمن اش كتساوي هي ديت او ار سور دي تيتا في دي في sur dt plus 2er dφ sur dt يعني شنو درنا هنا كل متغير كل زاويه خدمناها بوحديتها الله اكبر كل متغير خدمناه بوحديته دونك دابا غادي نرجعو عندنا لا ديفينيسيون ديال فيكتور فيتيس سي كوا سي v de m par rapport à r égale à d او m sur dt la dérivée par rapport au temps ديال او m égale نعوضو او m بالعباره ديالها ار او ار سور دي تي شنو درنا التعريف فرقنا لا ديريف نشرناها اليوم دي ار سور دي تي اللي هي ار بوين ار بلس ار هي هادي في دي ار سور دي تي بارابور هنا كاين المشكل حيت قلنا كاين جوج ديال الزوايا شنو غنديرو on a déjà connu que on a déjà démontré que r est égal à sinus θ euro plus cos θ EZ. دونك شنو عندنا هذه سبق لينا شفنا حتى او θ حتى هي حيت او θ غادي نحتاجوها في غاما نحتاجوها في لاكسيليراسيون فيكتور اكسيليراسيون نحتاجوها فيه المهم بوتيت او ار عندنا هي سينوس θ اورو بلس كوس θ او زد شنو غادي نديرو دابا غادي نخدمو عندنا هادي عندنا كونيس نديرو لنا ار ياك انا كونيسا هذا صافي سبقني دابا شرحتو كيفاش تنخدمو عليه فيما يكون شي فيكتور عنده جوج ديبون بجوج زوايا نخدمو هكا كنشطرو كل وحده بوحديتها كنديرو لو بلس
عندنا نتابعو دابا دي او ار دي تيتا. عندنا هنا بدا تيتا بوان ها هي اللي هي دي تي سور دي تيتا سور دي تي. عندنا دي او ار بارابور ا تيتا. Le vecteur unitaire par rapport à son angle polaire et le vecteur qui est directement perpendiculaire. C'est la remarque très importante تحتاجها في les examens بزاف. ER هاي ER sur le θ يعني qui lui est directement perpendiculaire. عندنا داك في le premier plan عندنا l'axe E phi تمشي هكا. دابا في le deuxième E θ تدور هكا يعني هذا غادي يكون هاك ER E θ يعني موجب بوزيتيف E θ بلس هادي تيت في بوان هنا ما نساوهاش. هنا ار عندنا ديجا غادي دونك غادي نستعملو هادي غادي نديرو الشقاق ديال هاد العباره اللي كامله العباره بارابور ا دي في يعني هادي غنشقها بارابور ا دي في. عندنا بدا باش نتفاهمو او زد نو ديبون با افيك في ما عندها حتى علاقه بها تيكال لا زيرو. فاش ندير لا ديريفي تيكال لا زيرو صافي. في الكوس حيت الكوس عنده تيتا في او زد عنده تيتا. هنا غادي تبقى لينا شنو غادي تبقى لينا السينوس تاعي نو ديبون با افيك تعتبر كونستونت بدلاله المتغير. دونك شنو غادي تكون؟ غادي تكون سينوس تيتا غتبقى لنا سينوس تيتا غادي تبقى لنا دي اورو سور تي دي في. هنا في هي اش تيتا بوان او تيتا بلس في سينوس تيتا او في. هنا اللي سبق لينا شفناها فاش كنا تنبينو لا فيتاس سبق لينا شفناها. دونك شنو غادي نديرو؟ دونك هادي هي غادي نعوضوها هنا هي ار بوان ار بلس ار امين هادوك اللعيبات كاملين ولا نديروها ديريكتومون نشرو ار نضربوها فيهم كاملين ار نضربوها في تيتا بوان هي تيتا بوان او تيتا ياك بقى لينا الثانية ار في بوان سينوس تيتا او في. حنا لقينا لي كومبوزونت اللي هما كومبوزونت هما هادو هما لي كومبوزونت sphériques de vitesse. L'accélération c'est le même. غادي نخليكم تخدموا راسكم ما لقيتوش فيه شي مشكل راسلوني. انا نعطيكم غير فين غادي تلقاو المشكل. ديروا عفوا l'accélération d'un point M par rapport à la référentielle R et la dérivée de la vitesse du point M dans le référentiel R to le référentiel R. فين عندنا المشكل؟ دونك غادي نشدو هادي غادي نديرو ليها تي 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 سور دي تي ديال هادي وغادي نديرو ليها عاوتاني هادي تي غادي نديرو الشقاق. فين نلقاو المشكل؟ نلقاو هنا ياك. هادو سبق لينا شفناهم ها هما نفس الخدمه غديرها ار تي او في سي نورمال او تيتا غنلقاو فيها المشكل. غادي نخدموها كيف ما خدمنا هادي حتى هي او تيتا ديبون دو في اي او تيتا. او تيتا ديبون دو في ها هي في حيت في دايره هكا ديبون دو في الزاويه هنا او تيتا. دونك حتى هي غادي نديرو ليها غنقسموها على جوج. دونك شنو غادي تلقى؟ غادي نلقى هاد دي ديال او تيتا سور دي تيتا دي تيتا سور دي تي بلس دي ديال او تيتا دي في سور دي تي. غادي تخرج لنا كنتيجه عفوا موان تيتا بوان او ار. هادي حيت باينه لا بغيتو نخدموها دابا تيتا بوان موان او ار يعني لاكس فوالا حيت غادي لاكس بلس هنا في بوان ها هي هادي غادي نخدموها كيف خدمنا هنا حيت كانت هنا او ار. هنا غادي عندنا او تيتا ديجا لا كوني او تيتا ار دون لا باز. درنا لهم داك حولنا من لا باز سفيريك للباز سيلندريك نفس الخدمه. وغادي تخرج لينا واحد العلاقه كبيره ديال غاما بارابور ا تخرج لنا علاقه كبيره. هنا دابا سالينا لي كومبوزونت ديال لي باز كاملين ديال الفيتاس اوميغا. يعني دابا خدمنا في كيف ما كانت في اي سيستيم غادي يمكن لينا نستخرجوها
ايغالمون اي سيستم يمكن لينا نستخرجوه. دابا غادي نلعب ثاني فيديو اخر ونمروا لحوايج اخرى. كان معكم محمد قناه اجي تقرا. نتمنى يعجبكم الفيديو وتنتسناو رسائلكم وتعليقاتكم. نشروا الفيديو مع صحابكم. السلام عليكم ورحمه الله. شكرا للمشاهدة. ما تنساوش تخليو لنا لايك وكومنتير وحتى ابوني. ليس الامور الى فيديو اخر ان شاء الله.